تكملة للموضوع بتاعنا، وهو الاحتواء. كنا احنا خدنا في المحاضرة السابقة الاحتواء ومفهومه وانتهينا بنظرية. هنكمل على هذا الموضوع. اولا اللي هو ايه؟ شكل فين. اشكال فين دي هي اشكال بنستطيع من خلالها اننا نعبر عن المجموع، وفيها يمكن ان نعبر عن المجموع باحد اشكال فين، وهي مثلا شكل بيضاوي بهذا الشكل، أو شكل مثلث، أو مربع، أو مستطيل، أو مستطيل. نكتب بداخلها عناصر المجموع. المجموع، واسم المجموعة عليها. خلاص؟ واسم المجموعة عليها. زي مثلا نقول لك زي دي كده، مثل المجموعة الآتية، اللي هي مثلا بتساوي 1 و3 و5 مثلا، 1 و3 و5. لما نيجي نمثلها تمام، هنيجي ادي شكل بيضاوي اهو، او اي شكل انت تختاره، وتكتب عليه اسم المجموعه، بداخله تكتب العناصر، وتحت كل عنصر كده نقطه اللي هي لتحديد مكان هذا العنصر. ما هذا الشكل. تمام؟ طيب ديت اللي هي اشكال فين. طيب في مجموعات خاصة لابد انني برضو نعرفها قبل ما اتطرق الى نظريات الاحتواء والاكمال والتقارب. المجموعات الخاصة، في مجموعتين، اللي هي 1 المجموعة الشاملة، اللي هي يو او اكس، بنرمز لها بالرمز اكس كابيتال او يو كابيتال على حسب اختياري. وهي المجموعة التي تحتوي على كل الاشياء او جميع عناصر المجموعات الجزئية، او هي المجموعة التي تحتوي على جميع عناصر المجموعات الجزئية. خلاص؟ على جميع عناصر المجموعات الجزئية. خلاص ماشي كده؟ واحيانا بنمثلها بشكل فين؟ بالشكل مستطيل، وتاخد بالشكل ده. الشكل ده كده. دي ادي شكل فين اهو للمجموعه الشامله. بتكتب عناصر المجموعه الشامله جواها كده. ماشي كده؟ واي مجموعه جزئيه منها، بتبقى كده جواها كده. لو تكن مثلا مثلا كده، ادي المجموعه كده جواها بداخلها. ماشي كده؟ طيب دي المجموعه الشامله. المجموعه الثانيه المجموعه الخالية فاي، وهي المجموعة التي لا تحتوي على أي عنصر. هي المجموعة التي لا تحتوي على أي عنصر، ويرمز لها بالرمز فاي زي ما احنا كاتبينه هنا اهو، أو قوسين فاضيين بهذا الشكل.
طبعا عدد عناصرها بيساوي صفر. عدد عناصر مجموع الخلية فاي بيساوي ايه؟ صفر. طيب دول اللي هي المجموعات الخاصة. ناخد هنا تعريف تساوي مجموعتين. تتساوى مجموعتان A و B إذا كان لهما نفس العناصر. خلاص، إذا كان لهم نفس الايه؟ العناصر. ماشي كده؟ طبعا زي مثلا مثال نقول لك إذا كان وتكتب كده طبعا، تكتب الايه تساوي البي، الايه تساوي البي. مثال إذا كان الايه تساوي 1 و3 و5 و7 والبي بتساوي مجموعة أرقام العدد مثلا 5731 ديت اللي هي المجموعة B، اللي هي مجموعة أرقام العدد 5731. فهل ال A تساوي ال B؟ نقول له هنا لازم نكتب دي بطريقة القائمة أو السرد أو الحصر، ودي طبعا مكتوبة جاهزة، فهنقارن ايه بين العناصر. فأنا هنقول له كده بما إن ال A تساوي 1 و3 و5 و7 والبي بتساوي 5 و7 و3 و1. نلاحظ هنا، نستنتج أو نلاحظ إن ال A بتساوي ال B. ليه؟ لأن العناصر هنا هي نفسها العناصر اللي هنا. خلاص؟ نظرية بعد ذلك برضو على مفهوم التساوي بيقول لي إيه؟ تتساوى مجموعتان إذا احتوت كل منهما بداخل الأخرى. أهو يعني إذا كان ال A وال B مجموعتان، خلاص، وكان ال A جزئية من ال B وال B جزئية من ال A، فإن ال A تساوي ال B، فإن ال A تساوي ال B. ماشي كده؟ فإن ال A تساوي ال B. طيب البرهان لها، البرهان بسيط من مفهوم الاحتواء. هنستخدم المعطيات ونثبت اللي هو المطلوب. يعني دي المقدمات اللي عندي، والنتيجة أو المطلوب إثباته اللي هي الايه بتساوي البي، اللي هي بتساوي البي. فأنا هنقول له إيه؟ هنقول له بما إن الايه جزئية منها وتساوي البي، دي يعني أن إذا لكل x بتنتمي للA فإن يؤدي ذلك إلى أن الإكس تنتمي إلى البي. ماشي كده؟ وبما أن
البي جزئية من الاي، وعندي في عناصر في البي، والبي جزئية من الاي، يبقى العناصر اللي في البي دي هتكون في الاي. خلاص؟ إذا لكل اكس تنتمي للبي اللي هي العناصر ديت تنتمي للبي، يؤدي ذلك إلى إن الاكس بتنتمي للاي. يبقى أنا وجدت إن العناصر اللي في A موجودة في البي واللي في البي موجودة في الA، يبقى نستنتج من ذلك إن المجموعتان متكافئتان أو متساويتان. خلاص؟ أي أن لكل إكس الإكس بتنتمي للA إذا وفقت، إذا كانت الإكس بتنتمي للبي، خلاص، يؤدي ذلك إلى إن الإيه تساوي البي، وهو المطلوب اللي أنا عايزه. خلاص؟ طيب، في نظرية تانية هامة برضه، المجموعة الخلية جزئية من أي مجموعة. المجموعة الخالية جزئية من أي مجموعة. ماشي كده؟ يعني هنا في البرهان طبعا المجموعة الخالية دي لا تحتوي على أي عنصر. هنفرض عندي إن الA مجموعة ما اللي أنا عايز أثبته، المطلوب إثباته إن الفاي نثبتها إن هي جزئية من الA. دي اللي أنا عايز أثبته. دي معطيات، دي مطلوب عايز أثبته. عشان نثبت ده هنفرض عكس المطلوب أو هننفي المطلوب. هنفرض أن الفاي ليست جزئية من الإيه. الفاي ليست جزئية من إيه؟ هذا يعني إن في عنصر موجود هنا ومش موجود هنا. خلاص؟ إن في عنصر موجود هنا ومش موجود هنا. هذا يؤدي إن يوجد عنصر X بينتمي للفاي، خلاص، والإكس ده هو لا ينتمي إلى الإيه. خلاص، والإكس دوت لا ينتمي إليه. طيب، الفاي احنا قلنا إن هي لا تحتوي على أي عنصر. لا تحتوي على أي عنصر. وكون إن الإكس بتنتمي للفاي دي أمر مستحيل. يبقى الفرض اللي أنا فرضه خاطئ ونفي هو الصح. خلاص؟ يبقى نقول كده: وبما أن المجموعة فاي مجموعة خالية من العناصر، مجموعة خالية من العناصر، يعني لا تحتوي على أي عنصر، يبقى إذن الفرد اللي هو فاي ليست جزئية من الA خاطئ، ونفيه صواب، وهو إن الفاي جزئية من الA، وهو المطلوب. خلاص؟ طيب، في نظرية تانية برضو بسيطة، برهانها بسيط. نظرية المجموعة الخالية وحيدة
يعني ما فيش ما نقولش ان في مجموعتين خاليتين في نظريه مجموعات، ما يكونش فيه. المجموعه الخاليه مجموعه ايه؟ وحيده. المطلوب اللي انا عايز اثبته، عايز اثبت ان هي وحيده. فعشان نثبت ان المجموعه الخاليه مجموعه وحيده بنفرض ان انا عندي مجموعتين خاليتين، تمام؟ ونثبت ان المجموعتين دول ايه؟ متساويتان. يبقى بالتالي ان هي هتكون ايه؟ مجموعه وحيده. يبقى في البرهان هنا بفرض أن أو أنه توجد مجموعتان فاي واحد وفاي اثنين خاليتان. اللي أنا عايز أثبته بقى بعد كده أو نتوصل إلى إيه؟ المطلوب اللي أنا عايز أثبته إن الفاي واحد بيساوي الفاي اثنين، يبقى بنسمى إن المجموعة الخالية مجموعة وحيدة. فأنا هنقول له إيه؟ طبعا إحنا كنا في النظرية اللي قبلها إن الفاي جزئية من أي مجموعة. الفاي واحد والفاي اثنين مجموعتان خاليتان. الفاي واحد مجموعة خالية يبقى تكون جزئية من فاي اثنين. يبقى نقول له كده بما أن الفاي واحد خالية يبقى إذا الفاي واحد جزئية من فاي اثنين. وبما أن الفاي اثنين خالية يبقى إذا الفاي اثنين جزئية من فاي ايه؟ واحد. تمام؟ أنا عندي مجموعة فاي واحد جزئية من فاي اثنين والفاي اثنين جزئية من فاي واحد تبعا للنظرية السابقة إن الاثنين بيساووا بعض. يبقى إذا هذا يبقى من واحد واثنين من واحد واثنين نستنتج أن الفاي واحد بتساوي الفاي اثنين. فاي واحد وبالتالي المجموعة الخالية مجموعة وحيدة وهو المفروض. خلاص المجموعة الخالية مجموعة ايه؟ وحيدة. طيب في نظرية مفروض برهانها بقى لكم انتم إذا كانت ال A وال B وال C ثلاث مجموعات. خلاص ثلاث مجموعات. وإذا كان ال A جزئية من ال B وال A جزئية من ال B وال B جزئية من ال A خلاص ال A جزئية من ال B وال B جزئية من ال A وال B جزئية من ال C، فإن اثبت أن ال A جزئية من ال C. اللي هي جزئية من السين ديت البرهان بتاعها تدريب لكم من تعريف الاحتواء يثبت المطلوب. خلاص؟ طيب تعريف المجموعة الجزئية الفعلية. المجموعة الجزئية ليه؟ الفعلية. المجموعة الجزئية الفعلية يعني بيقول لمجموعة ما، تعريف يقال لمجموعة ما إيه؟ أنها جزئية
فعلية من المجموع B، إذا كان أو إذا تحقق إن ال A جزئية من ال B، وال A لا تساوي ال B. إذا تحقق الشرطين دول يبقى دي بنقول عليها جزئية فعلية. أما المجموعات الجزئية الغير فعلية اللي هي بتساوي المجموعة نفسها والمجموعة الخالية فقط، يعني المجموعة الجزئية الغير فعلية اللي هي المجموعة نفسها والمجموعة الخالية إيه؟ فقط. خلاص؟ سؤال متى يكون ال A مجموعة جزئية غير فعلية؟ متى يكون ال A مجموعة جزئية غير فعلية من المجموعة B؟ السؤال. تكون المجموعة A مجموعة جزئية غير فعلية من ال B إذا كانت ال A تساوي ال B وال A بتساوي ال phi. يبقى دي المجموعات الجزئية الغير فعلية. المجموعات الجزئية الغير فعلية. خلاص؟ طيب. طيب، تعريف عدد عناصر المجموعة. تعريف عدد عناصر المجموعة اللي هو بنقول عليه بالانجليزي cardinality of the set. خلاص؟ فهنا تعريف اللي هي عدد عناصر المجموعة اللي هي بيقول لي لو انت عندك المجموعة منتهية عدد عناصرها n، فعدد عناصرها بيساوي ال n دي. عدد عناصرها بيساوي ايه؟ فبيقول لي إذا كانت ال A مجموعة ما تحتوي على n من العناصر المختلفة، حيث ال n دهيت عدد صحيح موجب. حيث ال n عدد صحيح ايه؟ موجب. فإن عدد عناصر ال A المجموعة A يرمز له بالرمز اللي هو ده بهذا الشكل، ويساوي اللي هي ال n، ويساوي الايه؟ كده بهذا الشكل. لان ديت اللي هي عدد عناصر المجموعه. مثلا نقول لك ايه؟ مثلا اذا كان ال A تساوي مثلا 1 و2 و3 ونقط لغايه ال30، فإن الكارديناليتي بتاع ال A أو عدد عناصر ال A دي بتساوي ال30. خلاص؟ ماشي كده؟ طيب، لو كان عندك إذا كان الفاي مجموعة خالية، فإن الكارديناليتي الفاي بيساوي كام؟ 0. بيساوي الايه؟ 0. إذا كانت البي بتساوي مثلا 1 و2 و4 مثلا، فإن
الكارديناليتي بتاع البي هو بيساوي كام؟ 3. مفيش حد يقول 4، ده 3 عناصر، 1 2 3. خلاص؟ طيب تعريف قوة المجموعة. تعريف قوة الايه؟ المجموعة. تعريف قوة المجموعة بيقول لي ايه؟ إذا كانت الايه مجموعة ما، فإن مجموع كل المجموعات الجزئية من الايه تسمى بقوة الايه، تسمى بقوة أو بقوة المجموعة A، ويرمز لها بالرمز B of A كده. يبقى تعرف كده B of A اللي هي مجموعة قوة ال A، اللي هي عبارة عن مجموعة كل المجموعات الجزئية من ال A، حيث عدد عناصر المجموعات الجزئية للبي اوف اي هي بتساوي 2 أس ان، 2 أس ان، حيث الان ده عدد عناصر المجموعة A، حيث الان ده عدد عناصر المجموعة A. خلاص؟ حيث الان اللي هي عدد عناصر المجموعة A. طيب ناخد مثال إذا كانت ال A بتساوي A و B و C، A و B و C، اوجد ال B of A وعدد عناصر ال B of A. طبعا هنا من القاعدة ديت ان عدد العناصر ممكن اجيبها على طول 2 أس 3، يعني 8 مجموعات جزئية في البي اوف اي. خلاص؟ دي طريقة. الطريقة الثانية ان انت لما تجيب المجموعات الجزئية للبي اوف اي كلها تعدهم 1 2 3 هيطلع 8. تمام؟ طيب ازاي بقى بنوجد البي اوف اي؟ يبقى نقول له كده في الحل عندي، هنقول له بما ان البي اوف اي دي بتساوي، نفتح قوس مجموعة، نبدأ بالفاي ثم المجموعة نفسها ثم المجموعات الجزئية الفعلية من هذه المجموعة والتي تحتوي على عنصر واحد اهو، ثم المجموعات الجزئية الفعلية والتي تحتوي على عنصرين، دول لو انا عديتهم هنلاقوهم 8 مجموعات جزئيه. اذا الكارديناليتي بتاع البي اوف اي دي بتساوي الثمان مجموعات جزئيه، 8 مجموعات جزئيه. خلاص؟ طيب ما هي السؤال الثاني مثال، ما هي قوى المجموعه فاي؟ عايز قوى المجموعه فاي اللي هي الكارديناليتي بتاع الفاي اللي هو البي اوف اي. طب هنقول له كده البي اوف فاي دي بتساوي المجموعه فاي اللي فيها العنصر فاي. الكارديناليتي ده بي اوف فاي بتساوي واحد، عنصر واحد اللي هو ده. طيب مثال ثاني، ما هي قوى المجموعة
اللي هي 1. خلاص، فنقول له البي اوف 1 دي بتساوي اللي هي الايه؟ المجموعة 1 والفاي. المجموعة 1 والفاي. طبعا هنا احنا ايه؟ المجموعة عندي مكونة من كام عنصر؟ 3 عناصر. قلت نبدأ بالفاي والمجموعة نفسها، ثم المجموعات الأحادية اللي هي بتحتوي على عنصر واحد، والمجموعات الثنائية فقط. ما تقولش المجموعات الثلاثية، انت ذاكرها اهي 3 ذاكرهم. طب افرض دول كانوا 4 عناصر، نعمل ايه؟ يبقى المجموعة فاي ثم المجموعة نفسها ثم المجموعة الأحادية ثم المجموعة الثنائية ثم المجموعة الثلاثية. خلاص؟ وهكذا. فلو كانت المجموعة مكونة من 4 عناصر يبقى يطلع عندك 16 مجموعة ايه؟ جزئية. 16 مجموعة جزئية. طيب. في هنا مثال كده، مثال أو أمثلة. أمثلة. ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. نمرة 1. الإكس، المجموعة إكس تنتمي للمجموعة فاي والمجموعة إيه؟ إكس. 2. المجموعة إكس جزئية من المجموعة فاي والمجموعة إكس. 3. المجموعة 1 تنتمي للمجموعة 1 والمجموعة 1، العنصر 1 والمجموعة 1. 4. ال والM والN ليست جزئية من الB والN والM. خلاص؟ طيب هنا طبعا نقول ايه؟ المجموعة X تنتمي للمجموعة فاي والمجموعة X. دي عبارة ايه؟ عبارة صحيحة، لأن هنا طبعا المجموعة دي أصبحت كعنصر، وجدت كعنصر هنا، يبقى صح. المجموعة X جزئية من المجموعة فاي واللي هي الايه؟ المجموعة X. دي عبارة ايه؟ عبارة خاطئة، لأن لو ما كانش فيه أقواس مجموعة هنا حوالين الإكس ديت يبقى نقول عليها إن هي صح، لكن في وضعها كده موجودة كعنصر هنا، فما ينفعش ناخد عنصر ومجموعة العلاقة بينهم بعلاقة الاحتواء. طبعا علاقة عنصر بمجموعة بناخد الرمز ينتمي أو لا ينتمي، يبقى دي إيه؟ خطأ. تمام؟ المجموعة 1 بتنتمي للمجموعة اللي هي فيها العنصر 1 والمجموعة ايه؟ 1. دي عبارة ايه؟ عبارة صحيحة. خلاص؟ لأن دي وجد كعنصر هنا. خلاص؟ طيب ال والN ليست جزئية من الB والN والN. عبارة صحيحة، لأن طبعا اللي مش موجود هنا، يبقى دي عبارة ايه؟ صح. خلاص؟ طيب في سؤال مثلا على اللي هي يقول لي ايه؟ إذا كانت مثال إذا كانت ال A بتساوي 0 و1 و2 و3،
اوجد المجموعة الشاملة للمجموعة A. طبعا عشان نحدد المجموعة الشاملة للمجموعة A فبناخد المجموعة الشاملة اللي احنا زي ما احنا ما قلناها ان هي المجموعة بتحتوي على كل الاشياء او على كل العناصر المجموعات الجزئية. فطبعا هنا بناخد المجموعة العناصر دهيت وتزيد عليها عناصر ثانية. يعني واحد يقول ان 0 و1 و2 و3 و4 و5 و6 و7 لغاية مثلا 10 مثلا كده. دي المجموعة المجموعة الشاملة. تمام. لما تيجي تمثلها بشكل فين؟ ادي المجموعة الشاملة للمستطيل الكبير كما عرفنا في البداية اهو ماشي، ونحط عليه الاكس وبداخله المجموعة ايه لانها جواها كده اهو. نكتب عناصر المجموعة الشاملة بداخلها اللي هي 0 و1 و2 و3 طبعا هنا كده. بقيت عناصر المجموعة الشاملة غير الصفر والواحد والاثنين والثلاثة تكتبوا براها هنا هيبقى كام؟ 4 5 6 7 8 9 وهنا كام؟ 10. ديت اللي هي المجموعة الشاملة. خلاص؟ المجموعة الشاملة والمجموعة اللي هي ايه؟ اللي هي بتحتوي او اللي موجودة بداخل. طيب ماشي كده؟ طيب واحد تاني يقول ان انا نختار المجموعة الشاملة اللي هي مجموعة الاعداد الطبيعية او نختار مجموعة الاعداد المحصورة بين اللي هي اكبر من او تساوي الصفر واقل من او تساوي ال15. ماشي مظبوط. يعني واحد يقول ايه المجموعة الشاملة ممكن ناخدها كده اكس بحيث الاكس بينتمي للان والاكس اكبر من او تساوي الصفر اقل من او تساوي كام؟ ال15. طبعا لما تيجي تعمل ديت المجموعه دي بطريقه السرد اللي هي 0 و1 و2 و3 نقط كده لغايه ال15. تكتب برضه ايه ترسم شكل فين وتوضح اللي هي المجموعه بداخل. طيب اوجد قيمة x التي تحقق العبارات الآتية. نمرة 1 المجموعة اللي هي الاكس تنتمي للمجموعة 1. 2 الواحد والثلاثة والاكس جزئية من 1 و3 و5. 1 و3 و5. خلاص. الواحد 3 الواحد زائد اكس والثلاثة جزئية من اللي هي الثلاثة والايه والاربعة. طيب هنا طبعا في نمرة واحد في الحل الاكس هتساوي كام؟ تساوي 1. تمام؟ هنا 1 و3 واكس جزئية من 1 و3 و5. العناصر اللي هنا كلها هنا. تمام؟ فمعناه ان الاكس هتكون بكام؟ الاكس هتكون في نمرة 2 الاكس هتكون ب5. طيب بعد كده الواحد زائد اكس و3 جزئية من 3 وال4. برضه نفس الكلام. هتبقى الاكس هنا بكام؟ ب3. خلاص؟ طب افرض كان هنا 1 زائد اكس و3 ليست جزئية من 3 وال4. يبقى نختار أي عدد غير الكام؟ غير الثلاثة. غير الثلاثة. 5 مثلا. يعني لو كان هنا 4 لو كان كده 1 زائد اكس و3 ليست جزئية من 3 و4. 3 وايه؟ و4. خلاص؟ نختار مثلا في رقم 4 نختار الاكس بتساوي كام؟ 4.
هيبقى هنا 4 زائد 1 5، 5 و3 ليس جزئية من 3 ولا 4 يبقى صح. يبقى عبارة صح. تمام؟ في بقى مسألتين واجب كده هنعرضها لكم يعني عليها الايه؟ السبورة. هنا دي مسائل ايه؟ بكده نكون قد انتهينا من المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.